بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ما شاء الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة. ما شاء الله. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ما شاء الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. ما شاء الله. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. الله. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة ما شاء الله. وهو بكل خلق عليم.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الله ما شاء الله. حياك الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم ما شاء الله. الله ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. ما شاء الله. بلى وهو الخلاق العليم. ما شاء الله. بلى وهو الخلاق العليم. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر الله أكبر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر.
إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.